अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम सूरह बकरा दूसरे पारा में से आयत नंबर 220 रह चुका था। 220 यहाँ से लेकर 222 तक आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलअमतुम मुमिनतुन खैरुम मिन मुशरिकतिन वलौ أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار وقف في حالات مسترى أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه وقف की हालत में والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويسألونك عن المحيض وقف की हालत में عن المحيض वक़फ़ के बगैर عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
अगले सबक के लिए वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।